عوضا عن شراء الأعلاف بأسعار مرتفعة. أنا أقترح عليك زراعة نبتة مستوردة تتميز باحتوائها على نسبة عالية من البروتين والألياف تصل ل40%، كما إنها سريعة النمو، فعند زراعتك ل10 كيلو ستحصل على 60 كيلو كل 8 أيام إلى الأبد، كما إن زراعتها بسيطة للغاية ولا تتطلب سوى حوض بعمق 20 سنتيمتر والقليل من الغبار والتراب لتتغذى عليه. تقوم بالتعليف الأزولة للأغنام والدجاج والأبقار. هذه النبتة غير معروفة في تونس، لا تتردد في نشر هذا الفيديو ليستفيد الفلاحون من هذه الثروة الحقيقية.